شكرا على الدعوة محمد خويا والاستقبال الحار تاع الجمهور. Bon، انا كي بديت نغني وصاي، وال début كان شوية صعيب ما نكذبش عليك، و même الطفولة تاعي فاتت vrai واعر. سمحوا لي صحيت، الله يخلف على ما مسكينه غبنت علينا بزاف، طاحت وناضت وتمرمدت وتمرغدت، هاك تتمرغد في التراب تعرف مسكينه. نعقل كي كنت صغيرة كنت نقز من الحيط تاع دارنا ونهرب نغني، خاطر خويا فاق لي عطاني الصوت تاع الشويش. بصح مع الوقت كي شافهم يدخلوا نيلها، سالوا لي عليها وجيبوا لي اخبارها، ولا راهي مغبونه ولا مهنية ولا مازالها تجبد عليك ولا خلاص راها ناسيه. يا ضرب انا ما تقارنيش بناسي عجرم، شغلت ناسي عجرم هي طبطب، لا هي راه عاد طبطب، انا نرفع على الباب ونصدم. خويا انا جبتوني تجفوا بيا الارض خاطر راك غلط فيا نتايا، انا ماشي هادوك اللي كابرين في القطن، انا vraiment قصاص. C'est un plaisir انايا نجي عندكم هنايا، طلعت لكم بشانكم وطيحت بال niveau تاعي، قلعوا لي الميكرو قلعوا لي.